بص انا لما قلت السؤال تمام بنغير في حاجات بتغير في الجمله. الفعل هيتغير على حسب الفاعل، واذا كان الفاعل مذكر او مؤنث ممكن ان انت تغيره لوحده. فانت هنا بقول هل احمد ياتي الى الزوج، انت هتقول له لا احمد لا ياتي الى منزلي. يبقى هقولها ازاي؟ ماشي مهين مهين احمد احمد بص اقرأها. يبقى ازاي تقول لي اقرأها؟ هتبقى لي ولا لي؟ خلي بالك المذكر الكلمه هنا مذكره، لو كانت مؤنثه هتبقى كي، لكن هتبقى اب كي صح؟ لا هنا مذكره. يبقى احمد ميرانا نهار نعم آدم نهي آدم نفس. لا أحمد لا يأتي إلى منزله. ممكن تحط بعضهم هنا عايز تأكد، ممكن ما تحطها صحيحة الاثنين. فيها مشكلة؟ أو ثاني السؤال ده هذا بيتجاوب عليه جيها أو نهي. في تغييرات أساسا كلها للنتيجة اللي هنا. هل أحمد يأتي إلى منزله؟ أنا كلمة أحمد يجي ده تقول لي لا ما يجيش بيه صح؟ يبقى إذا هنغير هنا ضمير الملكية من أقوى هتبقى تمام كده؟ وبعدين أعطي بعدك علامة أحمد شاطر. تمام؟ هنحاول فيها आपकी माँ बाजार से क्या खरीदते हैं. لو انت بصيتي للورق اللي انا اديتهولك ماشي، انا جايب فيه حاجات كتير اسماء الشهور بقى، الحاجات اللي هتشتريها من الخضروات والفاكهه هتلاقيها في صفحه موجوده ولا ايه؟ لا موجوده صفحه 75 خلاص. आपकी माँ أمي बाजार से من السوق. ماذا؟ إيه اللي اشترته مامتك من السوق؟ مثلا أمي هتبقى أمي أيوة ميري ما بازار سي كل حاجة احنا ماشيين فيها طبعا وكل حاجة فيها ماشي صح؟ خلاص كده ماشي. اللي بعد كده يلا كده मेरा पढ़ाई फुटबॉल खेलता है. أول حاجة هنعملها هنحول الجملة للمؤنث مع تحويل الفعل حال استمراري. انت ما خدتيش طبعا حال استمراري، بس هو الحال الاستمراري بينتهي بحرف مصادفة على حسب الفعل. تبقى ميري بريد فن. ميري بريد فن. ايوه ماشي. جميل رديء. جميل رهيب. ثبوت الفعل. ثالث हम अपनी माँ के साथ बाजार जा रही हैं. हम अपने वालिद अपने वालिद के साथ बाजार जाता مش هنحولها كتلة؟ أي مش جاتا الألف ذاتي ذري جاتي تمام. محمد مريم قالت شعر هنا حاول محمد مثلا او محمد لا عايزين نفكر بس أضرب مذكر ولا
خلينا في المصريين دلوقتي. محمد خالد جارها في أي حاجة في البلد دي؟ أي حد عنده مشكلة يعني كل واحد يجاوب جملة. هل اللي ما يجاوبش الجملة دي مش فاهمها؟ ها؟ نخش على كده عشان الشغل ده هيبدأ هنا. أنا عايز كله يعمل الجملة دي مع نفسه. أنا كده السوق مع ابن أخت عم صديقي. طبعا احنا خدناها محاضرتين كاملين صح؟ يلا أنا أدرس السوق مع مين؟ مع ابن أخت عم صديقي. तुम के समय 3 मिनट है। तुम के समय 3 मिनट। तुम के सामने 3 मिनट है। समझी? हदीर समझी? أمامكم 3 دقائق. तुम के सामने 3 मिनट है। तुम के सामने 3 मिनट है। كل واحد يقول كلمته على فكرة. طبعا من ساعة ما كله يخلص مفيش كتابة في الورق خالص. لا لا يا إيه دي كلمات والله. الكلمات ماشي. طب اسأليني أنا هقولها لك. أنا هقول لك الكلمات. قولي اسأليني وأنا هقول لك. وبعدها يعني فوق أذهب يعني جعلة ابن يعني بيتا أخت فهيم عم تشاتشا صديقي دول. فيها مشكلة؟ يلا يا غالي خلصتيها؟ طب كويس أوي قولي يلا. اثنين شمشة كده تمام. ايه ده مفيش حاجه ولا حاجه. ايه يوم اتفضل. هاي قلت من هتبقى اقعد كده. ني بازار مين كيسات بازار كيسات كيزار أبني بس كيسات شيء مين الأغنية حاول تركز في الرجال المجهولة غير مع بعض. أبني بس أبنيدوس كيسات شيء كيسات شيء شاتشي كي بيتي كي بيتي بيكي كي بهن جاتعمو كي بهن جاتعمو فهم يلا مين خلص؟ خلصتي؟ توصلها إلى الإنسان إيه؟ لا مفيش حاجة. خلصتي الودن؟ طب قولي خلصتي؟ طب قولي يلا هدية مين أبنيدو؟ مصطفى خلصت؟ مين؟ على فكرة لو انت الألفاظ دي مش هتستفيد حاجة، تعالى لما تعملهاش لما تكون انت مش عارف أفضل لأن احنا هنشرحها كلها. مين؟ ها؟ أبنيدو كي جاتي كي شوشي كي كن كي
أهلي كي بيتي كي بيتي كتاب كتاب بزرتي بازار سي جاتيني جاي جاتي جاتي لا أنا عندي كل واحد لا نفس الجملة جملة إيمان مي أبني مين أبني دوست كتاب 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 إيه كتاب بيتا كي شاشة كي شطشة كده لا أنا ما أعرفش أنا مش هتكلم شطشة أنا بقول أنا بسمع النقطة بتاعك برضه على فكرة أنت قلت في البداية شطشة ماشي كي مهم بازار جاي جاي جاتي تي كده فوق تقول دي جاتي جاتي مين هيقول تاني؟ اتفضلي مي أبني مين أبني دوست كي شاشة كي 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 كلها غريبة شطشة شطشيبة مش شطشة ولا شطشي؟ أنا كنت بقولها شاشة خلاص العلم الشطشة يلا ها يا ريت نرجع على لا هي قالت الشطشة كيف شطشة ها كي كيف بري في الأولين ميري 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 بنت ميري كي كي بيتي كي بيجري كي بس صح بزرتي بازار تي جارو نايلة جارة ماشي حد يقول تاني مصطفى أنا كده عارف مثلا لو عندك طاقة تكون عارف هو يبقى كان يعني لا احنا نمسك كل واحد يمسك جملته يعني اول واحده نمسك مريم مريم اول حاجه تشاتشي تشاتشي يبقى خلاص من الكتاب كويس قوي كده جملتك صحيحه تمام. أنا عارف إن الخبرات اللي تبقى في الآخر ما تبقاش كده. هنيجي مثلا مع محمد انت جبت له منها ليه؟ ايه؟ قول لي ترجمتها. لو عرفت ترجمها يبقى كده. انا اذهب مع الصوت. فهمت ازاي؟ يبقى اذا هتبقى زي ما هي عملها بالظبط. خلاص كده؟ هنيجي على هدير. فين برضه يا هدير هنا انت قلت احنا بالعربي ابن اخت عم صديقي تمام. يبقى هنا مفيش ايه. دي اول حاجه. ثاني حاجه هنا ميل. ميل يعني جاطار للمذكر او جاطين للمؤنث. طب هو مش المفروض ان انا اروح في السوق مع حد بقينا هم بقينا نحن انا اذهب اقول ايه فين الفاعل؟ هو انت مش قلت لما تيجي تعمل جمله مش انا اقول هتشوف الفاعل والفعل هتحط الفاعل في اول جمله والفعل في اخر الجمله صح؟ وبعد كده هنحط المشتقات اللي في النص. احنا قلنا انا يعني ايه؟ مين؟ اذهب يعني جار حضرتك بقى يبقى انا اذهب احط بعد كده مع ابن اخت صديق عم صديق صح؟ انت هنا عملت ايه؟ مين؟ فين هذه؟ مين؟ اقضي الوسط صديقي كيف شخصية عم صديقي اخت عم صديقي تمام؟ كيف بيدي صح؟ كتاب هذه مع ابن اخت عم صديقي صح؟ بازار هيك السوق وجاب او جابيه للمؤنث تبقى جابيه جابه صح كده؟ يبقى انا اذهب مش هم انا بقول نحن نذهب. شوف الفاعل شوف النطق انا وانت قلت مين في الاول يبقى مين الفاعل هنا؟